بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ شويه بخير. تمنيت نلقاكم في احسن وقت، احسن ظروف يا رب يامين وباش تمنيتو. بسم الله. انا اليوم غنحضروا على اللي قال هذاك ابواب رمضان هذو، بينا لي نسخنوا شويه روسنا شويه ديال الحريره اللي غادي نديروا الحريره. ولا ما تكون عندنا اللحمه خصنا نحضروا الحريره ديالنا بواحد المذاق اللي هو المذاق تيحضر معنا كمذاق اللحم. تيكون عندي فيها هنا واحد شويه العظم وبصله، تندير هكا في الكوكوت. ندير انايا العظم ديالي وبصله ديالي في الكوكوت، ماشي ما نديرو الصباع. انا ما عندنا غرض هذا مكان. تندير معهم معلقه مغرفه هكا ديال الزيت، مغرفه الزيت، حيت عندي انا غير كميه قليله، واللي عنده شي كميه اكثر من داكشي ويدير ويضرب المقادير. وعندي هنا شي شويه الكبابه وشويه البزار، الخرقوم، القزبور اليابس، السكنجبير والكرويه. هادو كلهم تيعطيو واحد المذاق وتيعطيو واحد التعريكه للحريره. تبارك الله والصلاه على النبي. تنديرهم كاملين. تندير انايا عندي هنايا شويه العدس وشويه الحمص. هادشي كله غادي نجمعو غادي نشحرو. هو الاول غادي ندير هادشي الحمص والعدس. وعندي هنا الزليفه ديال الليلان، واحد الليلان اللي تنشدو تنفزقوه وتنقادو وتنردو حتى يطيب مزيان، حتى تيتحل بحال قلتي درت به هربل. يلاه تحل وتنصفيه قبل ما يتعجن ليا، وتنصفيه وتنخلي في المجمده عندي. وقت لا بغيتو لا في الصلاد ولا فوق الحريره تيجي زوين تبارك الله. وعندنا هنايا 2 معالق ديال الرز. وعندي هنا الاساس ديالنا هو القزبور والمعدنوس والكرافس مقطعين تبارك الله واحد الكميه. ومطيشه اللي غادي نديرها تقرد ونسلقها، غنديرها ونسلقها. وعندي هنايا الطحين ديالي 2 معالق ديال الطحين اللي غندير فيهم معلقه صغيره ديال الخميره. علاش غندير لهم معلقه صغيره الخميره؟ حنا تنقولوا ديما راه عندنا الحراره حامضه. تنديروا الخميره هكذا وتنحركهم بالماء وتنخليها هي الاولى. تندير لهم الماء وتنحطهم باش هي تطلق لينا وتخمر. ما تيكونش عندنا داك الدقيق فطير تيضرنا في معدتنا ولا داك الشيء. المهم هادشي اللي عندي غادي نرد هذه تشحر. والملح من طبيعه الحال ما ننساوهاش، الله يجازيكم بخير. ومعلقه السمن الا بغيتنا ندور الحريره ونطلقوا. بسم الله. الحريره ديالي طابت ليا نص طيبه. بعد لينا داك العظم اللي درتو طاب ليا، غادي نحيدو نزولوه من البلول، نزولوه من الحريره ديالنا. مابقاش عندنا ما نديرو به دابا. الفعول ديالو عطاه، تنحيدو على جنب. تنجيبو ديك المطيشه اللي تنشدها تنسلقها وتنصفيها وتنزيد فيها داك الرز وتنخليها على هكا في الطرف. عاد غادي ندورها في الحريره. ندير مطيشه هكا. داك الدقيق اللي انا درت فيه الخميره حتى تيخمر شي شويه باش تتجينا الخميره، ما تتجيناش الحريره فتره، تتجينا تبارك الله زوينه. تنزيدها حتى هي، تنزيدو حتى هو حتى انا محكني. تنزيد الطحين وتنجي لهنايا عندي راس معلقه صغيره ديال السمن الحار اللي تنصيبو عليه. السمن ديال الدار تنقاد انا السمن على الدار. لا باقي ليا كنت درت انا نص ديال القزبور والمعدنوس والكرافس. انا داكشي اللي باقي غادي نردو هكا كله هو في القدره مره واحده. تبارك الله طلعت منها واحد الريحه. يا سلام يا سلام مع داك اللان وديك البركه. تبارك الله والصلاه على النبي. تمنيتها تبان لكم. ها هي مازال كاع ما دار. غادي نردها لها دابا تكمل الطياب ديالها وغادي نتلاقاو. الا رجعنا لكم تبارك الله والصلاه على النبي بالخير والتيسير والهنا والسلامه. الحريره ديالي اللي درتها بالعظام ديال البقري، البزار ديالي مسكين ديما تيخلي ليا العظام. تنقول ليه بلا ما نقول ليه ملي تيعبر ليا اللحمه تيعطيني العظام. ها تنديرهم انا بزاف في لي سوب وفي لي صوص ديالي. ها هي الحريره تبارك الله غنقدمها معكم هنا. الصلاه على النبي تيجي فيها داك هربل، داك ماشي هربل الا سمحوا لي الا تيجي فيها معتبر. الا لقيتاش حسن ما نديرو لا الشعريه لا والو الا نصحيح مع الرز وداك الشيء والعدس. وراه تبارك الله انا ما تندير العدس حتى تطيب لي الحمص نص طيبه باش تيبقى العدس كله هو تيبان العدس ويبان داك الرز ويبان الا تكون تبارك الله الحريره كامله مشبعه وبخير وعلى خير. هذه هي الطريقه باش انا قدمت لكم الحريره ديال اليوم بالبيضات ديالها والتميرات كما القاعده. وكل خير في موضوع. تنمس عليكم وتنسلم عليكم وتنبارك لكم العواشر وشعبان ان شاء الله المقبل ديالنا اللي على الابواب. الله يدخلوا علينا بالخير والتيسير والخير. يا مولانا الكريم الله على صدر ربي يدخلوا على الجميع احباب الله بالفرحه والتيسير والسرور.
يا سيدي يا مولانا الكريم، الله يعاونكم ويسهل عليكم ويسهل على الجميع، وتنسلم على الجميع. والحريره ديالي هي هذه اللي هي موضوع ديالي انا اليوم، ما نخرجوش على الموضوع اللي تنقدمها لكم بهذه الطريقه. حريره مقتصده، واخا الله يكون في العوان هاد الايامات مطيشه وكلشي غالي، لكن نحاولوا نديروا شي حاجه اللي ما نخلوش روسنا بلاش، ونديروا شي حاجه اللي دير حتى قوت مطيشه ولا ديك مطيشه الحوك ولا كنور وداكشي، راه غير الهلكه للذات. وسمحوا لي في هاد الهضره الا قلتها لكم، انا التقديم ديال الحريره ديالي هي هادي، الموضوع ديالي هو هذا. ما تندير انا لا حريره لا ديك مطيشه الحوك ولا الطوب ولا داك الكنور، سمحوا لي، ولا كنور، راه تنبداو نتلفوا ملي تنهضروا. هادشي اللي درت انا في هاد البركه، الله يعين سيدي ربي. ان شاء الله اللي جربتها تلقاها وتكون ليها كيف ما صايبتها هي انا، وتوقع كيف ما انا تمنيتها ليها وكما تمنيتها للجميع. يا ريت يكون اي واحد فيكم يشرب معايا واحد السليفه من هذه، تنقدمها لكم كاملين، هي راها كامله ومكموله، وتتكون فيها ديك الكبابه حتى هي راها زوينه. اللي ما بغاش انا ما دقيتهاش، باش اللي ما بغا تطلق ليها المذاق، اللي ما بغاش تيحيدها. هذا هو الموضوع ديالي اليوم. تنخلي لكم الهنا والسلام. يا مولانا كنتلاقى بكم في الخير والتسليم.